السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم أعزائي وعزاتي؟ الله يحميكم يحمينا ويسعدكم يسعدنا، قولوا آمين. رجعت لكم مثل ما وعدتكم بحلقة جديدة على شغلة عالمية كتير، هي الكنافة النابلسية الناعمة بأسهل طريقة وبأحلى طريقة. فالمكونات على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على محمد. بدنا ربع كيلو كنافة شعر، بدنا 200 جرام جبنة حلوة، بدنا معلقتين حليب، بدنا نص كاسة زبدة حلوة. هي للكنافة. هلا للقطر كاستين سكر، كاسة مي، معلقة صغيرة حمض ليمون، ومعلقة صغيرة ماء زهر. بيجي هيك ماء زهر، هذا اللي بده، اللي ما بده ماء زهر بلاها. هلا بنقطع عجينة الكنافة. الوقت هذا بنساوي القطر لأن بدنا القطر يكون بارد وتكون الكنافة جاهزة طالعة من الفرن. فبندوب المية والسكر، بعدين بنخليهم يغلوا، بنحط مية الزهر إذا بدكم وحمض الليمون، وبنغليه شي 5 دقايق 10 دقايق على النار، بعدين بنطفي تحته ونخليه على جنب. شايفين بعد ما قصعتها بالمقص، هلا حطيتها بالخلاط مع الزبدة. خليت معلقتين زبده مشان احطهم بالصينيه، ودي احط الكنافه بالصينيه مشان احطها بالفرن. واذا بدها لقيتها ناشفه بدها شويه حليب، حط لها شويه حليب. شايفين صارت مثل العجينه؟ شايفين شلون؟ شوف شلون كسموت بمسكها مع بعضها وناعمه كتير. شايفين؟ هي هلا هاي يفردها على الصينيه وغربلها نصفايه. اول بدها نص صينيه بزبده، وحطيت لها معلقه تلوين تبع الكنافه. فشايفين بفردها بالصينيه دور ما داير قبل ما احط الكنافه فيها. وبكون بالوقت هذا محبي الفرن على 450 فرنهايت، يعني 220 230 مئويه. بغربل هلا بالنصفايه. شايفين شو عم بينزل ناعم؟ شايفين مكبسها منيح بايدينا حتى تصير كلها طبقه واحده. كبسوها منيحه، الله يرضى عليكم هناك معكم. وبالنص تفتحوا لها فتحه صغيره مشان تشوفوها بدها تستوي. بنحطها على الرف التحتاني ونشوفها بعد شوي. هلا بسكر الجوره اللي سويتها هون بالنص، وبحط عليها جبنه، وبحطها برد بالفرن على 350 فرنهايت، يعني 180 185 مئويه على الرف الفوقاني. شايفين شلون تركت الحواف بلا جبنه ولا بتلزق على الصينيه، ما بتقدروا تقلبوها على صينيه ثانيه. هلا بحطها بالفرن من الفرن. هلا بدي اقلبها على صينيه ثانيه. بسم الله. عليها قطر، ريحه كثير طيبه. هلا حنقسمها ونرجيكم. شايفين شو محلاها؟ طريه. شايفين محلاها؟ ان شاء الله جربوا ببيتكم تعجبكم، تدعوا لي. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب، دعاء. اذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.